كنت عايزاك تيجي معايا عند الدكتور. كلم يا ريم تروح معاك. عايزاك انت تيجي معايا. مش فاضي. مش هبقى مطمنة من غيرك. وانتم مخلوبين من ايه؟ الواحدة فيكم تبقى عاملة سودة بعدين تيجي تبكي وتتنحنح. تفكر انت بالكلمتين دول ولا بالعيل اللي انت هتجيبيه هتخليني انسى انت عملته ايه؟ انا مش هنسى ان ابوكي دخلني مستشفى المجانين. حسن انا بجد تعبانه قوي، حاسه بحاجه غريبه، خايفه البيبي ينزل. طول الليل ما نمتش وانت مش بتسال عليا. انا بجد دايخه وحاسه اني تعبانه مش قادره. لا تعالي تعالي أنا مالك، أنا مالك. ريح، تعالي. أنا مالك، أنا مالك. لقيت عليا؟ باين في عينيك؟ أنا قلقان على ولدي. طالما قلقان على البيبي يبقى اكيد قلقان عليا. انا عارفه اني كنت صعبه قوي الفتره اللي فاتت، بس غصب عني. انت مش عارف بابا كان بالنسبه لي ايه. اقعد معايا نتكلم. في ايه؟ في اي حاجه. زي ايه يعني؟ زي انك هتفهمني وانك هتعرف انا ليه كنت بعمل كده. وقتها تعرف ان انا لسه بحبك. انت متاكده ان في حاجه اسمها حب؟ مصدقه يعني الكلمه دي؟ انا مصدقاك. طب اسمعي مني اللي محدش غيري هيقولهولك ولا هتعرفيه الا مننا. انا واحد كل اللي بيدور عليه كيف يعيش، كيف يتمتع بحياته. كل اللي يهمني في الدنيا دي ان يقول بالي رايق ولاقي واحدة اعيش معها حياتي زي ما انا عايز. اوعي تفتكري ان انا ضحكت على مفيدة. لا، مفيدة كانت عايزة حد ياخدها من الهم والفقر ويدخلها بيت كبير وعيلة ليها مكانتها تتسند عليها. عشان كده رمت نفسها على حسن. وحسن ده مزاجه وبيحب الدنيا فأكيد مش هيقول لها لا. حتى ريتال كان كل اللي يهمها من حسن إنها تاخد حقها من عمها وبأي طريقة تكسر بيها جبرية، حتى لو كانت الطريقة دي تكسر حسن نفسه. أنا كمان استغليت حسن. أنا جيت بلد معرفش فيها أي حاجة وعاشرت ناس أنا مضطرة أعيش معاهم. فوجئت إن بابا مش زي ما أنا متخيلة. كنت مضطرة أتعايش، هعمل إيه يعني؟ وأنت كنت أقرب حد ليا. مش هقول يا سيدي إني حبيتك، بس يمكن أكون ملتلك، كنت مشدودالك، وافتكرت إن أنت الطريق اللي أنا هوصل بيه للي أنا عايزاه. وما انكرش كمان إن ريم أقنعتني أقرب منك، وأنا سمعت كلامها. يعني أنا كنت صح. مش حسن هو اللي وحش، مش حسن هو اللي ضحك على الحريم اللي حواليه، مش حسن هو اللي كل ما يشوف واحدة يجري عليها وبعدين يسيبها. انت مش وحش، بس انت كمان سبت نفسك للموج، واي حد كان بيقول لك حاجة كنت بتميل على ميل. عشان كده انا نويت اني ما مايلش على حد وان الدفة تبقى في يدي. وانا مش عايزة حاجة غير اني ابقى معاك. وانا مش حاجة غير مع اللي يفهم حسن وبس. غير كده لا. رايح فين؟ ما بحبش السؤال ده ومش عايز اسمعه تاني خالص. انا بس كنت عايزه اطمن عليك. ده ايه مطر الحنيه اللي عمال يهف علي ده؟ كده كتير والله. عموما ريحي نفسك، ما كانتش عايزاني في حاجه مهمه ولا جابت سيرتك. Thank you.
انت اللي موتتي ابني يا لبنى مش كده؟ بقول لك ايه، انا تعبانه ومش فايقه لك خالص. لا يا روحهم. اه تعبانه دي هناك، انت مجنونه ولا ايه؟ ابعدي عني. انا ما اخلص عليك. تعالي هنا. ابعدي عني يا مجنونه. انت ايه بس؟ بس ابعدي. اوعي هاتي دي، امشي يا لبنى. سيبيني. اوعي بس يا حبيبتي، هاتي بتاعتي، هاتي السكينه. سيبي بس. تعالي يا حبيبتي تعالي، بتبصي على ايه؟ تعالي اقعدي. لبنى هي اللي قتلت ابني، هي اللي قتلت ابني يا كريمه. بس اقعدي، اهدي، ربنا يهديك يا بنتي. حرام اللي انت بتعمليه ده. هي يا كريمه ليش طعنه دي؟ ما همهاش ان ابوها تاجر مخدرات ولا تاجر سلاح. كل اللي كان همها ان هي تقعد على التل وخلاص. تقوم تعمل ايه بقى؟ تعمل ايه عشان حسن ما يروحش منها؟ مين يا كريمه اللي بيجيب حسن على ملا وشه غير ابنه؟ هي يا كريمه، هي اللي موتته. استغفر الله. عايزاكي تهدي وتفتحي قلبك لربنا، هو هينور لك بصيرتك ويظهر لك الحقيقه. قولي يا رب. وانت ما قلتيش يا رب ليه وسبتيها لربنا؟ كنت غلطانه، كان الشيطان راكب دماغي وكنت عاميه مش شايفه حاجه، وكان هموكوا على قلبي اكبر من الشيطان بكتير. اسمحي يا ريتال. لبنى يا بنتي مستحيل تعمل كده، مستحيل. مستحيل تعمل كده؟ طب ما انت كان مستحيل تعملي كده يا كريمه. فاكره فريده ولا فكرك؟ تحلفي على مصحف يا كريمه ان ما زينب اللي عملت كده؟ احلف يا ريتال، طول عمرك بتحبيها اكتر مننا، طول عمرك شايفاها العقله الكامله واحنا المجانين. هي فعلا عقله وكامله، طلع لامها. لا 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 لا، انت حالتك دي ما يسكتش عليها. انا لازم اشوف لك دكتور. مش هستنى لما تمشي في الشارع تقلعي هدومي وتنكش في شعرك. زينب تنفذ اللي كريمه تقول عليه. حبي مروان، حطيه طوق في ايدك وحركيه زي ما انت عايزه، مش كده؟ مش فاهماك. قصدك ايه بالكلام ده؟ قصدي انت عارفاه يا كريمه. اللي هو ان انت اللي قلت لها تعمل كده. بكره ومجنونه. أنا الشيطان ركب دماغي. ركب دماغي يا كريم. ركب دماغي يا كريم. بس عايزة أعرف اللي أنا عندي. بس عايزة أعرف.